لو سمحت يا أخي، ممكن إذا بتريد تسوق بسرعة لأنه نحن مستعجلين. ماشي مدام، لا تاكلي هم، رح سوق بسرعة. يلا تحرك، يلا. التاكسي جاي. هي التاكسي، بسرعة، خليك وراها ولا تضيعها. شو هاد؟ ليك في شحنة ورانا عم تزمر، واضح انها مسرعة، امشي وبعد عنا. يلا بسرعة، اضربهم اضربهم. لا لا، مو هون، رح اضربهم بمكان عجقة ليبين انه حادث. شو قصدك؟ رح تعرف بعد شوي. خير شو صاير؟ شو صاير؟ قومي يا مدام. خير شو صاير معك؟ روح على الشرطة فورا. بسرعة يا جماعة. شوي شوي. حدا يحكي مع الشرطة. ردي علي. عمهل عمهل. يلا شوي شوي يلا شوي شوي. بسرعة احكوا مع الشرطة. طمنيني، حاسة بشي؟ انتي منيحة؟ فيكي شي يا اختي؟ يا أنسة. يا أنسة ردي علينا. عمهلك شوي شوي. اختي لا، انتي بتعرفيها شي؟ اختي ردي علينا يا أنسة، عم تسمعينا؟ ريتا يا أنسة، ريتا شو بك؟ هنن مناح؟ بكل وقاحة عم تسألك، أنت اللي ضربت التاكسي. امسكوه، يلا امسكوه. لا لا لا، مو أنا، بسرعة امسكوه يا جماعة. بالغلط. ريتا التاكسي وقف قدامي فجأة يا جماعة، شو دخلني؟ بسرعة يا امسكوه. حدا يحكي مع سيارة إسعاف، إذا بتريدوا احكوا مع شي دكتور أو إسعاف.